أرضخي. شو معنى أرضخي؟ فعليه الصلاة والسلام كان يخرج بالمعركة المثبط والمخذل والمرجف والمنافق يعني هذول كانوا يطلعون حتى ما يكسروا الجيش. قال ولا يرضخ لهم، ولا يرضخ. شو معنى الرضخ؟ الرضخ هو عندما تأتي الغنائم قبل التوزيع أو القسمة يؤخذ 10% من الغنائم للأيتام والأطفال والأرامل. هذا من رأس يسموه من رأس مليان للأرامل والأيتام، ثم توزع الغنائم بالتساوي. إذا يعني لا يرضخ لها، أي لا يعطيها الله سبحانه إلا بإذن زوجها. هي معنى لا يرضخ لها، يعني حتى ولا شيء قليل بيعطيها الله تعالى. يعني تصدق بغير، يعني مال مو إلك، كيف تصدق بمال مو إلك؟ هو بقى. وروى الترمذي بإسناد حسن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حجة الوداع: لا تنفق امرأة شيئا من بيت زوجها إلا بإذن زوجها. قيل يا رسول الله ولا الطعام؟ قال ذلك أفضل أموالنا. شو الطعام؟ الطعام أفضل الأموال، يعني المواد الخام حولناه إلى طعام بعد جهد وعمل وإلى آخره ومواد. ليش؟ لأنه كل امرئ يوم القيامة يستظل بظل صدقته. الموقف قال 50,000 عام، 50,000 عام. يعني عندي لا سمح الله طال بك المقام بذلك الموقف الصعيب، لو كان عندك صدقات ما بتقول الحمد لله انه يوم القيامة بالدنيا صدقت لك كيف الحر، انا متقي بالصدقه بفوق راسي مثل الحكايه الشمسيه. تلاقيها شغله عجيبه جدا جدا جدا. نفكر بالاخره يا جماعه، نفكر بالاخره. يقول افضل الدين رحمه الله: لا تدعو لاخيك بدخول الجنه، الجنه مامن عليه، انت مسلم مؤمن موحد ما بتروح على النار، ورحت على النار فتره قصيره بتروح على الجنه مأمني، لكن ادعو لاخيك بما قبل دخول الجنه. قيل عثمان: لا تأمك الله؟ قال: لا، حتى أضع قدمي اليسرى إلى جانب قدم اليمنى في الجنة، أو في بداخل باب الجنة. ما ما في أمان. يعني حتى الناس يجتازوا الصراط ما بقي قدامك إلا الشرب من الحوض. الإنسان بيشرب الكأس من الكوثر بيصير جسم أهل الجنة وتفوت على الجنة. هل فترة ما بين الجسر الصراط يعني والحوض الناس بترجع لجهنم. فأقول أمتي أقول لا تدري ماذا أحدثوا بعدك أو غيروا بعدك، فأقول سحقا سحقا بعدا بعدا. يعني الإنسان يعني مواقف من أصعب المواقف، لا توصف لا توصف إطلاقا يعني. وقال يزيد بن حبيب: كان أبو مرة العبد لا يخطئه يوم إلا تصدق بشيء ولو بكعكة أو بصلة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يقول ابن خزيمة في صحيحه: كان يزيد بن عبد الله أول أهل مصر دخول المسجد بمصر، فما رؤي داخلا قط المسجد إلا وفي كمه صدقة أو فلوس، إما قمح وإما خبز وربما بصل. يعني بيقولوا لك يعني أنت بتشيل بضاعة بكمك ما بتخاف ينتن ثوبك ينتزع، تطلع ريحته، ينشح. بيقول والله ما لقيت ببيتي غير هذا، ما لقيت ببيتي غير هذا، ما بيجي فاضي. شوف على حرارة الإيمان اللي عنده. لا إله إلا الله. وأنا نصدق مين؟ من مال الله سبحانه، مو من مالك أنت. يعني الله رزقك إياه، وأنت عندك قناعة إذا أنفقت بينفق الساعة عليك أحسن. أنفق عليك أنفق، بلال أنفق عليك أنفق. وقال صلى الله عليه وسلم: ظل المؤمن يوم القيامة صدقته. هذا حكيناها يا رب أعنا على إخراج الصدقات. الزكوات من بها فضل، هذا فرض عين. أما الصدقات هنا، وخاصة اللي بيصدق عن فاقة، يعني ما عنده. من زمان يقول أحد العلماء، يقول سر السقطي، يقول زي العابدين: قال زي العابدين كيف حالكم؟ قال إذا وجدنا أكلنا وإذا وجدنا صبرنا. قام شو قالوا؟ قالوا هذه حال الكلاب عندنا.
قال: ما حالكم يا خال؟ قال: إذا وجدنا آثرنا، وإذا لم نجد شكرنا. شو يقول تعالى بسورة الصاد: وقليل من عبادي الشكور. من هو الشكور؟ الذي يشكر الله على القل، على الفاقة، هذا الشكور. أما تشكر الله على غنى، يعني ما لك، مو شطارة منك، يعني الله أنعم عليك وتقول الحمد لله وشكر الله، هذه من نوع العطاء كذلك. أما تشكر الله على العدم، هو بقى وقليل من عبادي الشكور. لا إله إلا الله، مجال من القليل. روى البيهقي: باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يخطئ الصدقة. يقول عليه الصلاة والسلام: داووا مرضاكم بالصدقات. زمان كان أحد الشباب معنا قال: عندي ولد مريض وطالع عن بيتي وما عندي إلا 10 ليرات بجيبي، ما بغيرين، بدي أخذه على الدكتور، ما عندي كشفية، على الصيدلية ما عندي، عم يموت بين إيدينا. أمه عم تبكي: يا زلمة خذوا جيبوا حطوا. قلت له: يلا توكل على الله. والله دعيتي، قريت له شوي وطلعت برا البيت، خاطري مكسور. لقيت سائل: هل 10 رقم جيبي؟ أعطيه. قلت له: تفضل في سبيل الله، ابنيتي يا رب، ما هذا اللي عندي. قال: رجعت لقيت الولد ما يلعب، أمه عم تضحك. الولد ما يلعب، أمه عم تضحك. تصدق بكل ما يملك. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. روى الإمام أحمد والطبراني مرفوعا: أفضل الصدقة على ذي الرحم الكاشح الذي يضمر عداوته في كشحه. وروى الطبراني مرفوعا: والذي بعثني بالحق لا يقبل صدقة من رجل وله قرابة محتاجون إلى صلته ويصرفها إلى غيرهم، والذي نفسي بيده لا ينظر الله إليه يوم القيامة. بدأ شرح. الكشح هو الحقد، يحقد وزعلان بخاصرته. والحمد لله ما بقى يتحمل هذا الجهاز. السلام عليكم.